مرحبا شلونكم، شو اخباركم؟ احنا نلعب لعبة Granny، فيلا Granny. Do you want to play hide and seek? يمي، ايوه ياتي، شو تريد تحط لقامة؟ يلا روحي وفي القامة، يلا خب افتحها، القاها هنا ثانية. يلا يلا، روحي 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 روحي، حتى افتح الباب، افتح الباب، افتح الباب. انا سويتها ما موجودة، شلون اجت؟ يلا شلون اجت؟ يما يما يما، تعالوا نتخبى هنا جوا السرير. يلا حتجي هيك يعني، هياها اجت. يا رب تنجاز بالقامة، يا رب يا رب تنجاز بالقامة. يلا روحي القامة، روحي please please. راحت راحت على جهة ما أدري والله. أنا حطيت القامة وقفت. ضبط الغرفة. خلينا التاني نشوفها وين تروح. يلا هسه احنا هسه بأمان، يعني هسه تجي صعبة صح؟ نتحرك، نروح جوا الطاولة. لا لا لا، لا تجيني تجيني. وحداك وجهها هي رجلها الحج الخيس كون أذبحك. يلا تعالي، وينك؟ يلا تروحين شنو؟ يلا هسه خلينا نشوفها وين. ايه هسه شوية دقيقة بس، خلينا نروح، خلينا نطيح الهاي. حماس حماس حماس. ايه يلا هسه تجي هسه ايش راح يصير بينا اليوم وشلون؟ يلا شو انا طيحت هاي، شو انعدلت وما جت Granny؟ Granny وين راحت؟ اروح، احنا مو احنا قدها. والله شفت. بس تو مرت منا. يلا يوم تجي تبقى سنة. اي والله تبقى سنة. هذا باب، هذا باب. يلا وين رحتي؟ بقيتي سنة يقراني شي يسحب. والله نشوف، طيح ارجع. يلا يلا تعاي، يلا تعاي بنت الذين، تعاي يلا تعاي. هيا منها، تدرون هي أمريكية. Do you want to play hide and seek? ذيك يا سان، شوف حطت قامة، والله حطت قامة بنت الكلاب. هاي كلبة، روح افتح الخانات. خلينا نرجع جرباية. أنا أظل بالغرفة، يعني أظل بالغرفة ما أطلع أبدا. شوف وجهها الخايس. نعم ذيك ذيك ذيك، تعال دلنينا. نزلت من الدرج، راحت المطبخ، ما ادري. هسه وين نقوم؟ هي هاي وارجع بالساعة. ولا هسه راح نتجي. ما خفت منها، مش حنتكلم شوي. خايسة العمية، ما تروحين. يلا ولي، ما شافتني. يلا احنا وقعنا منها. حطت قامة، حاطة 100 قامة، يعني ايش قاعد تحطين قامات؟ منين تجيبينها؟ منين؟ ادري انت حاطة انت والحجي بصورة بغرفة بيتك، وينه هسه؟ شو اسمه الحجي؟ تبين هسه وين؟ والله امشي يا تقسمس شوي ما نرجع. يلا نفس الحالة، اطيح شي وارجع، اطيح شي وارجع. يلا يلا تعاي حتى من انا اقول. يلا وينها؟ يلا تعاي، يلا تعاي، يلا تعاي. حدلي لازم حدلي قراي بعد ابد ما تجي. فرحت شو اول مرة ما تجي قراي. ما اقولها وراي ماكو شي. احسن شي هذا المكان هو جوا شرباية، مو احسن مكان. استوها رادت تجيني. يلا خلنا نفس عليها. ردت نموتي. شو حقتها؟ سمعتي ضحكتها؟ ضحكتها يعني مال يعني شنو والله. يلا بس وهيك خلصنا الفيديو، bye.